السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم من جورنال فيغ عنوانه شوبير دوري الأبطال والكونفدرالية مهددا بالتأجيل. وقال أحمد شوبير الحارس التاريخي لمنتخب مصر ونائب رئيس اتحاد الكرة المحلي السابق أمس الثلاثاء أن الاتحاد الإفريقي لكرة القدم الكاف كيفكر في تأجيل المسابقتين الإفريقيتين في إطار الجهود للحد من انتشار فيروس كورونا. وكتب شوبير عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي تويتر: الاتحاد الإفريقي لكرة القدم يدرس تأجيل دوري أبطال إفريقيا وكأس الكونفدرالية الإفريقية. دوري الابطال اللي وصل لمرحله النصف النهائي وتاهل لها فريق الرجاء الرياضي كان من المقرر اقامته يوم فاتح وجوج مايو المقبل ذهابا، ثم 8 و9 من نفس الشهر ايابا، وغيتقام النهائي يوم 29 ماي على ملعب جابوما في مدينه دوله الكاميرونيه. وفي حال تاجيله اكيد غيخرج قرار من الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم بالغاء بطوله هذا الموسم اللي صبح الاحتمال ديالو كبير بزاف في ظل استمرار الوضع على الشكل الحالي. الرجاء الاكثر تضررا من كورونا، وكيتقدم فريق الرجاء الرياضي قائمه انديه الدوري المغربي الاكثر تعرضا لخسائر ماليه بسبب توقف المسابقه وامكانيه استئنافها في وقت لاحق من دون حضور الجمهور. وكيبلغ حجم الخسائر الماليه اللي كيتكبدها الفريق الاخضر اكثر من مليار سنتيم بالنسبه للبطوله الوطنيه ودوري ابطال افريقيا، مع ارتفاع الرقم نسبيا بسبب خوض المباراه اضافيه في كاس محمد السادس الانديه العربيه البطاله امام الاسماعيلي المصري. الرجاء الرياضي ما غيخسرش غير ماديا فقط، بل حتى على المستوى البدني بسبب توقف اللاعبين عن التدريب لفتره طويله. وفي حال ما استقرت الاوضاع وداك الشيء اللي كنتمناو في اقرب وقت ان شاء الله، فغيكونوا لاعبي الرجاء الرياضي ضعف على المستوى البدني بسبب عدم تحضير لمباريات مهمه كتسناهم في البطوله الوطنيه، وخصوصا على مستوى دوري ابطال افريقيا والبطوله العربيه للانديه البطاله، بحكم مواجهتهم جوج فرق مصريه صعبه المراس واللي هما الزمالك والاسماعيلي المصري. رسميا تاجيل كاس افريقيا للمحليين. وكيف سبق وشرنا في عدد سابق من الاخبار الرجويه، ها هو الاتحاد الافريقي لكره القدم الكاف اكد الخبر اللي كنا قلنا وقرر امس الثلاثاء رسميا تاجيل بطوله كاس الافريقيه للمحليين اللي كان من المقرر اقامتها بين 4 و 25 ابريل المقبل في الكاميرون. ورسل الكاف خطاب رسمي لجميع الاتحادات المشاركه في البطوله القاريه ومن بينها الجمعيه الملكيه المغربيه لكره القدم، اكد من خلاله انه في ظل انتشار فيروس كورونا المتزايد بالكاميرون وتوصيه لجنه الطوارئ تقرر رسميا تاجيل المسابقه الافريقيه. واستند الكاف لتقارير منظمه الصحه العالميه بجانب توقف رحلات السفر في عده دول بالقاره السمراء. وما اعلنش الاتحاد الافريقي الموعد الجديد لاقامه البطوله، ووضح انه غيحدوا في وقت لاحق بعد دراسه الموقف بالكامل. تاجيل الشان كيف سبق وشرنا كيبقى احسن خبر لفريق الرجاء الرياضي في انتظار التغلب على الوباء المنتشر ان شاء الله. مارسيليا يشيد بالمبادرة الإنسانية للرجاء ضد كورونا. وتبنى نادي مارسيليا الفرنسي الصورة اللي نشرها فريق الرجاء الرياضي عبر صفحته الرسمية بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك على شكل تشكيلة للفريق كيقدم من خلالها نصائح لمحاربة فيروس كورونا. ونشر الفريق الفرنسي تشكيلة الرجاء الرياضي في الصفحة الرسمية ديالو بموقع التواصل الاجتماعي تويتر مع تغريدة جا فيها أن الإنسانية تأتي في المقام الأول ويجب علينا الكفاح دائما من أجل الحفاظ على السلامة العامة، بداية بتنفيذ التعليمات الموجودة بالأسفل ووضع أصبع كيشير للصورة اللي نشرها فريق الرجاء الرياضي. الفريق الأخضر اللي انخرط بقوة في حملة توعية بمخاطر الفيروس مع تقديم نصائح لتفادي انتقال العدوى من خلال تسجيل فيديوهات نجوم الفريق ونشر تدوينات في الصفحة الرسمية للفريق بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك في هذا الخصوص. نجم الاسماعيلي كنا جاهزين لاقصاء الرجاء الرياضي. واكد محمد الشامي لاعب فريق الاسماعيلي المصري انه كان كيتمنى خوض مباراه الرجاء الرياضي اللي كان مقرر لها الاحد الماضي بمركب محمد الخامس ضمن اياب نصف نهائي كاس محمد السادس الانديه العربيه البطاله في موعدها. ووضح اللاعب الشامي في التصريحات الصحفيه: كنت كنتمنى اقامه مباراه الرجاء في موعدها حيث كنا جاهزين لخوض اللقاء. جينا للمغرب في حاله تركيز شديده لتحقيق الفوز والتاهل للمباراه النهائيه للبطوله العربيه، خاصه بعد دعم الجماهير لينا قبل مغادره الاسماعيليه. كذلك مدرب حراس المرمى الاسماعيلي سعفان الصغير تاسف هو الاخر على تاجيل اللقاء. وصرح الصغير لاذاعه اون سبور المصريه: كنا كنتمنوا اقامه اللقاء حيث كنشوفوا ان الاسماعيلي المصري كان الافضل وجاهز من ناحيته الفنيه والبدنيه. وضاف: تاجيل المباراه ضيع علينا فرصه مواجهه الرجاء بدون جماهير الكبيره اللي كتملا المدرجات باعداد غفيره وكتساند لاعبيها بالهتاف بقوه. الاسماعيلي كيفتقد خبره اللاعب تحت ضغط الجماهير في ظل وجود عناصر شابه في صفوفه. اعتدنا على اجراء مباريات الدوري المصري بدون جماهير لما يقارب 8 سنوات.
أحداد يستجيب لمبادرة أزارو بسبب كورونا. وأعلن حميد أحداد لاعب فريق الرجاء الرياضي على استعداده التام لتخصيص جزء من راتبه الشهري لمساعدة العائلات اللي ماشي بإمكانها توفير قوتها اليومي إلا بالخروج للأعمال، وذلك بعد القرار الصادر على السلطات المغربية بإغلاق العديد من المرافق العمومية كإجراء وقائي للحد من انتشار فيروس كورونا. وقال المهاجم الرجاوي عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: بعد إغلاق عدد كبير من المحلات سوف يتوقف الدخل عند العديد من العائلات، فلذلك سأخصص جزء من راتبي لبعض العائلات التي لا يمكن أن توفر قوت يومها إلا بالخروج بحثا عن العمل. واختتم أحداد حديثه بالقول: أرجو من المشاهير مساعدة العائلات في ظرفية صعبة، والله لا يضيع أجر من أحسن عملا. بعد ساعات نفس المبادرة خداها بدر بانون عميد الرجاء الرياضي، واللي قال كذلك أنه غيتبرع بجزء من راتبه الشهري لبعض العائلات اللي كتواجه في ظرفية صعيبة. الرجاء يمدد عطلة لاعبيه بسبب كورونا، ويضطر فريق الرجاء الرياضي الجانب باقي أندية الدوري الاحترافي لتمديد عطلة اللاعبين لأسبوع إضافي بسبب حملة المطالبة بالبقاء بالبيوت لمدة أسبوعين من أجل التقليص من مخاطر انتقال العدوى بين المواطنين. ووضحت مصادر خاصة أن مسؤولي الفريق الأخضر غيضطروا لتمديد عطلة اللاعبين لأسبوع إضافي إلى حين انتهاء الحملة اللي كيطالبوا بها جميع المغاربة، واللي ما كتميزش بين رياضي أو مواطن عادي، بتجنب مغادرة البيوت إلا للضرورة القصوى، خاصة أن تدريب الأندية كتعتبر بمثابة تجمع كيضم حوالي 30 شخص بين اللاعبين والأطقم اللي كتشتغل مع الفريق. وكان منح مكتب فريق الرجاء الرياضي أسبوع راحة للاعبين اللي غينتهي السبت المقبل، مرجح باش يمدد الفريق الأخضر العطلة للنسور الخضر، خاصة أن الجامعة مازال ما اعلنت على موعد استئناف الدوري الاحترافي، كما أنها ما كتوفرش على أي رؤية بخصوص فترة إيقاف الدوري. الرجاء الرياضي اغلى نادي في المغرب. وفي تفاصيل الخبر كشف الموقع الافريقي افريكا بيزنس تشيف على قائمه 10 انديه في القاره الافريقيه واللي عرفت تواجد نادي مغربي واحد فقط، وكيتعلق الامر بفريق الرجاء الرياضي اللي احتل المركز التاسع على المستوى الافريقي والمرتبه الاولى على المستوى الوطني بميزانيه كتقارب 9 مليون دولار امريكي، متفوق على تي بي مازيمبي اللي جا في الرتبه العاشره افريقيا ب 8 مليون دولار. وحتى الاهلي المصري صدرت اغلى الانديه الافريقيه ب 21 مليون دولار امريكي، متبوع بنادي الترجي الرياضي التونسي ب 14 مليون دولار، والمرتبه الثالثه كانت من النصيب الافريقي التونسي ب 13 مليون دولار. ترتيب كيعطي نظره شامله على الانديه الافريقيه واللي كيتم تسييرها بميزانيه كتفوق ميزانيه الفرق المغربيه بعده اضعاف. امير مرتضى منصور: سنوفر كل ما يطلبه كارتيرون لهزم الرجاء. واكد المشرف على الكره بنادي الزمالك المصري امير مرتضى منصور ان ادارته ومسؤولي النادي غيوفروا كل ما كيطالبوا المدرب الفرنسي باتريس كارتيرون مقابل اقصاء فريق الرجاء الرياضي والفوز بلقب دوري ابطال افريقيا هذا الموسم. وتحدث مرتضى على علاقته الجيده مع كارتيرون وشخصيه هذا الاخير وكذلك اسلوب عمله، وشار ان الفريق المصري لقى ما كان كينقصه كون كارتيرون مدرب رائع وكيبذل كل ما عنده ويخدم بمسؤوليه كبيره. ونوه كذلك بالعلاقه ديالو مع لاعبي الفريق اذ خلق جو رائع معهم وهو ما كيساعدوا في تحقيق النتائج الايجابيه. وتابع المتحدث نفسه: كسبت اخ وصديق على المستوى الشخصي. كارتيرون قدر ظروف النادي الماليه اكثر من مره وما عمره تحدث على اي مستحقات. خبر مفرح: الحافظي يتمثل للشفاء من الاصابه. وفي تفاصيل الخبر تمكن مايسترو فريق الرجاء الرياضي عبد الاله الحافظي من تجاوز الاصابه اللي كان تعرض لها في لقاء اياب ربع نهائي دوري ابطال افريقيا ضد تي بي مازيمبي الكونغولي، واللي تسببت في تغييره مع نهايه الشوط الاول. حافظي اللي خضع لنظام علاج وتاهيل من طرف الطاقم الطبي لفريق الرجاء الرياضي وكملوا في المنزل ديالو بعد منح لاعبي الفريق الاخضر العطله مؤخرا. وبهذا غيكون بامكان مدرب الفريق جمال السلامي الاعتماد على الحافظي بدايه من يوم عوده اللاعبين للتدريب الجماعيه واللي غالبا غتكون بعد اسبوعين من الان. من جانب اخر غيستافد السلامي كذلك من عوده جميع اللاعبين المصابين واللي هما عبد الرحيم الشاكر وعمر بوطيب اللي كانوا تصابوا ضد تي بي مازيمبي بالذهاب وغابوا لمده اسبوعين، وكذلك انس جبرون اللي كان غاب لمده شهر بعد الاصابه اللي تعرض لها ضد فريق الجيش الملكي في لقاء برسم البطوله الاحترافيه. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.